جدد حياة القلب بالقرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير وعافية، وأنت؟ أنا على أحسن حال. ما اسمك الكريم؟ اسمي محمد هارون، وأنت ما اسمك الكريم؟ اسمي محمد عاصم. ما اسم أبيك المحترم؟ اسم أبي محمد إشفاق، وأنت ما اسم أبيك المحترم؟ اسم أبي محمد إدريس. هل أنت طالب؟ نعم، أنا طالب شرعي، وأنت؟ أنا كذلك طالب شرعي. أين تدرس؟ أدرس في دار العلوم عليا. أين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة في جبرة. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة العربية والعلوم العصرية. هل حفظت القرآن يا أخي الكريم؟ نعم، حفظت والحمد لله. وأنت يا أخي؟ للأسف لست حافظا. أين حفظت يا أخي؟ حفظت في الجامعة الفاروقية. أين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة في الشيخوبرة. عند أي قارئ حفظت؟ حفظت عند القارئ الشيخ محمد نويد المحترم. هل راجعت حفظك؟ نعم، راجعت حفظي. كم مدة المراجعة؟ راجعت حفظي في سنة. هل صليت بالناس التراويح؟ نعم، صليت بهم مرتين. بارك الله في علمك. ولك مثل ذلك. سررت جدا بلقائك. وأنا كذلك. لا تنسنا من صالح دعائك. وأنت كذلك. مع السلام. إلى اللقاء. جدد حياة القلب بالقرآن.